السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الجيراني بشكل جديد. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نقدر نستخدم مربعنا النهاردة في إيه؟ نقدر نستخدمه في حاجات كتيرة جدا. تكوين مفرش للسرير، تكوين بطانية للبيبي، مفرش للسفرة. ممكن كمان نستخدمه للملابس، نعمل منه شنطة، نعمل منه بلوزة، كارديجان. تقدري تعملي منه كوشنز، تقدري تعملي منه حاجات كتيرة جدا. أي حاجة ممكن تتكون من مربعات تقدري تستخدمي مربعنا النهاردة فيها. طيب بنستخدم فيه كام لون؟ بستخدم 7 ألوان، وممكن بنفس الطريقة تستخدمي إن شاء الله حتى 100 لون، لأنك هتشغلي بنفس الطريقة اللي هنشغلها مع بعض لغاية ما بتوصلي لعدد السطور اللي انت حابة. يعني ممكن يا رندا أشغل مفرش السرير كله كامل بنفس القطعة دي؟ ممكن تعمليه كامل بنفس القطعة دي، بدل ما تعملي مربعات وتشبكيها تعملي مربع واحد بس، هتفضلي تتزايدي بنفس الطريقة اللي احنا هنشغل بيها مع بعض النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نكون دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية بكون المربع مكون من 4 مجموعات، كل مجموعة بتكون فيها 3 عمود بلفة. وطبعا ال3 عمود بلفة بالنسبة للبنات المبتدئات بيعتبروا غرزة جيراني واحدة. ما بين كل 3 عمود و3 عمود باخد سلسلتين مسافة، وهي طبعا بتكون الزاوية بتاعتي. بسيب مسافة من الخيط، وعلى صباع أو 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. مش هجيب الخيط جنب بعضه، لا عكس بعضه، في بشكل متقاطع بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي واحدة واحدة خرج الخيط من على ايدي. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بحافظ عليه عشان نقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية، نهاية السطر، لكن هو انا مش بشتغل بيه. تمام يا بنات؟ لكن لازم تاخدي بالك منه كويس عشان ما تفكش منك الدائرة. وفي النهاية برضك نقفل بيه. اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. اوعي تشتغلي دلوقتي داخل الدائرة هتفك منك، يبقى لازم نقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابر حلقة، بسحب الخيط وبخرج منه. كمان السلسلة اللي انا قفلت بيها دي هرتفع عليها كمان سلسلة، ومش بعتبر الاتنين اي حاجة، اعتبريهم لا شيء، مش موجودين قدامنا دلوقتي، يعني مش معايا من العدد، عشان بيجيلي السؤال ده كتير جدا. يا رندا السلسلتين اللي بترتفعيهم دول بيكونوا معانا من العدد؟ لا والله مش معانا من العدد، هم مجرد سنادة بتوصلني الارتفاع مقارب للغرزة اللي انا بشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة، يعني اقل من ارتفاعها بسلسلة. لو انا بشتغل بغرزة النصف عمود كنت هكتفي بالسلسلة اللي انا قفلت بيها وهشتغل النصف عمود بتاعي. لو انا بشتغل مثلا عمود ب2 لفة بيكون ارتفاعه 4 سلسلة، برتفع 3 سلاسل ومش بعتبرهم معايا من العدد، يعني بقلل سلسلة عن ارتفاع الغرزة اللي بشتغل بيها. هبتدي اكون دلوقتي 3 غرزة عمود بلفة داخل الدائرة السحرية. بسم الله كده. 1 2 3 2 سلسلة بعد كل 3 عمود، 1 2 كمان 3 عمود، 1 2 3 سلسلتين، 3 عمود، 1 2 3 سلسلتين كمان 3 عمود، ودي المجموعة الأخيرة. 1 2 3. كده خلصنا طبعا ال4 مجموعات او ال4 غرز جيراني، لان احنا بنعتبر ال3 عمود غرزة جيراني واحدة. خيط البداية بشده بقى خالص، بقفل منتصف او مركز الدائرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي، طيب انا كده خلصت ال4 مجموعات، لكن عندي 3 زوايا، 1 2 3، فين الرابعة؟ فاضلي سلسلتين، 1 2. وهبتدي اروح بصوا هسيب السلسلتين واروح لاول غرزة اشتغلتها وادخل تحت حرف الفي واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين سليب ستيتش. بعد كده همشي بمنزلقة لغاية الزاوية، ما بشتغلش على الاعمدة نهائي، شغلنا في الجراني على الزوايا او الفراغات. منزلقة كمان، وبمشي كمان بمنزلقة لغاية ما وصلت للزاوية زي ما احنا شايفين. خيط البداية في النهاية بإبرة التنظيف بتبتدي ان انت تلضميه في الإبرة وتنضفيه خلف الشغل. اول سطرين بيكونوا بلون واحد، يعني بشتغلهم بشكل مربع الجيراني بشكل طبيعي. تمام. هرتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض هم مجرد ارتفاع فقط، ما بحسبهمش من العدد. وبعد كده اشتغل داخل الزاوية. انا عندي هنا دلوقتي يا بنات عندي 4 زوايا و4 مكان للأعمدة. الأعمدة انا بتجاهلها تماما كأنها مش موجودة معايا نهائي. تمام.
في الاربع زوايا داخل الزاويه بشتغل مرتين، يعني كل زاويه هتقابلك في السطور اللي جايه بتشتغلي مرتين. بتشتغلي مرتين يعني ايه يا رندا؟ المره فيها 3 عمود، يعني بشتغل مرتين، بشتغل 3 عمود سلسلتين بعد ال3 عمود، وبعد كده برجع تاني مره اشتغل 3 عمود في نفس الفراغ فوق السلسلتين دول. وفي كل سطر فوق السلسلتين اللي بيقابلوني بشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفه. السطر اللي جاي طبعا هيتكون عندنا 4 زوايا. السطر اللي احنا بنشتغله ده فوقيه هيكون عندك هنا في نهاية السطر ده 4 زوايا و4 فراغات. يعني الزوايا بنشتغل زي ما قلنا مع بعض 3 عمود سلسلتين 3 عمود، لكن الفراغات بشتغل فيها ايه؟ مرة واحدة، يعني 3 عمود بس مرة واحدة. كده 1 2 3. كده دي أول مرة. 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ ب3 عمود. 1 2 3. كده خلصت الزاوية الأولى، وأنا في السطر التاني ما عنديش غير زوايا بس يا بنات. تمام. نبتدي فوق ال3 عمود هاخد سلسلة، وممكن نتجاهلها تماما. شرحت معاكم فيديو بشكل للجيراني بشكل جديد تاني ما اخدتش السلسلة دي، لكن برضك انا حبيت النهاردة ناخد السلسلة عشان اوريكم ان سواء اخدناها او ما اخدناهاش مش هتفرق كتير، لان احنا كده كده هو المكان بيكون عندي فراغ بشكل طبيعي. هبتدي اروح للزاوية التانية زي ما قلنا مع بعض 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلف. كده ده تالت عمود. 1 2 سلسلة وكمان مرة الرقم 2 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 و3. ما بين كل فراغ وفراغ هروح اشتغل فيه باخد سلسلة، وهكرر 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلة فوق ال3 عمود اللي تحت، 3 عمود سلسلتين 3 عمود سلسلة فوق ال3 عمود اللي تحت، وارجع لكم نبتدي نكون السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بالشكل ده خلاص كده وصلت لنهاية السطر. بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة كده زي ما احنا شايفين بالشكل ده خلاص. بصوا يا بنات السطر اللي هو نهاية السطر مكان السلسلة ما تاخديهوش، يعني انا هنا كنت واخدة السلسلة، لا بلاش تاخديه، سيبي مكان السلسلة وروحي اقفلي بمنزلقة. ليه يا رندا عملتي كده؟ هقول لكم ليه. بصوا انا لما دخلت قفلت بمنزلقة ادتني شكل السلسله من فوق، فبالتالي انا مش عايزه الفراغ يكبر قوي عن ان انا يكون عندك ايه فراغ السلسله. السلسله الواحده كافيه ان هي تديني الفراغ او شكل الفراغ ده، لكن لو انا خدت السلسله وعملت منزلقه هتديني شكل من فوق حرف في كانها سلسله تانية، وانا مش عاوزه المكان يكون اوسع من كده. تمام. همشي بمنزلقه لغايه الزاويه ونبتدي اشتغل من الزاويه. طيب قبل ما امشي للزاويه انا كده مشيت بمنزلقه هبتدي في الغرزه رقم 3 اجيب اللون الجديد. هنا بقى هبتدي اضيف اللون الجديد والطريقه الجديده بتاعتنا. بقفل عقد البدايه، بسحب الحلقه الجديده من تحت الخيط اللي عندك على الابره، باخد اطراف الخيوط لغايه ايه الزاويه، وبمشي بقى دلوقتي بمنزلقه لغايه الزاويه باللون الجديد. تمام. اخلي الخيوط دي في الخلف، في النهايه طبعا بتنضفيها انت ايه مع نفسك. هبتدي ارتفع 1 2 سلسلة، واتفقنا مع بعض ان احنا بنبتدي نشتغل ايه داخل الزاوية مرتين، لكن انا هنا مش بشتغل زاوية يا بنات، انا عايزة اشتغل من المكان ده من الزاوية دي للزاوية دي بس. هسيب الجانب ده مش هشتغل فيه دلوقتي. تمام. هشتغل سطرين على الجانب دوت وده، يعني جانبين من الجوانب بتاعة المربع بتاعي. طيب هشتغل ايه؟ هشتغل 3 عمود بس. 1 2 3. انا كده اشتغلت بداية السطر بتاعي عبارة عن 3 عمود. احنا قلنا ما بين كل فراغ وفراغ، يعني الزاوية دي انا ما اشتغلتش فيها مرتين، اشتغلت مرة واحدة بس. طيب ما بين كل فراغ وفراغ باخد سلسلة واروح للفراغ اللي بعده، ده فراغ عادي. تمام. هشتغل فيه 3 عمود بس. 1 2 3 سلسلة. الفراغ اللي هيقابلني بقى دلوقتي ده زاوية، الزاوية دي هشتغلها بشكل طبيعي، يعني هشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلتين كمان. 1 2 وكمان مرة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3. عشان امشي من الفراغ ده للفراغ ده هاخد سلسلة فوق الفراغ العادي، بشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3.
زي ما احنا شايفين سلسلة. دي زاوية بس هي زاوية بتكون نهاية الشغل عندي، فبالتالي مش بشتغل فيها مرتين، هشتغل 3 عمود زي الزاوية الأولى هنا، يعني مرة واحدة بس. 1 2 3. طيب كده انا خلص السطر ده معايا، محتاجة ان انا ارتفع للسطر الجديد. كأنك بتشتغلي من الزاوية للزاوية، شبيهة الفكرة كتير لطريقة تكوين مربع الجيراني من الزاوية للزاوية. هشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهعتبر ال3 سلاسل الاولى عمود، وسلسلة رقم 4 مسافة فوق ال3 عمود اللي تحت. وهروح فين؟ هروح بقى فوق الفراغ مباشرة، بتجاهل ال3 عمود واروح اشتغل فوق الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3، زي ما احنا شايفين. يعني كده اشتغلت عمود سلسلة، وبعد كده رحت اشتغلت 3 عمود سلسلة فوق ال3 عمود اللي تحت، بروح للفراغ اللي فوق السلسلة اللي تحت بشتغل 3 عمود بلفة بس. 1 2 3، سلسلة مسافة. طيب هنا وصلت لفين؟ لزاوية. ليه زاوية؟ لان فيها 2 مرة شغل تحت، فبالتالي بكون فوقيها زاوية زيها بالظبط. 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة. 3 1 2 سلسلة كمان مرة 3 عمود. 1 2 3، سلسلة فراغ عادي يعني 3 عمود. 1 2 3، سلسلة فراغ عادي يعني 3 عمود. 1 2 3، سلسلة وانا ما عنديش فراغات اشتغل فيها، بلف الخيط وبروح لفين؟ تالت عمود كده. 1 2 تالت عمود بلفة عندي، اللي هو كان اول عمود خالص، بشتغل فوقيه عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين. يبقى زي ما اشتغلت عمود سلسلة في اول السطر، في نهاية السطر بشتغل سلسلة وعمود بردك بيكون بنفس الطريقة. طيب انا الشكل عندي كده، بصوا خلاص بسحب بقى الخيط ده كده بالشكل ده، وخلص معايا ايه الشكل بتاعنا دلوقتي. محتاجة ان انا اشتغل ايه على الجهة التانية. هشتغل فين الجهة التانية؟ هشتغل من هنا كده كده، يعني هشتغل على الجهة اللي انا ما اشتغلتش عليها، بس مع عدد السطور الزيادة الموجودة عندي. تمام زي ما احنا شايفين. طيب انا كده شكل المربع مش مكتمل، انا عندي السطرين الاولانيين قفلوا لي مربع تام، صح؟ من كل الجوانب او من كل الزوايا كان مربع كامل. هنا انا اشتغلت على زاويتين بس، صح؟ او 3 زوايا، يعني جانبين، اقصد جانبين بس. فاضل لي الجانبين التانيين عشان اقفل المربع. تعالوا نجيب اللون الجديد من نفس المكان اللي انا ختمت فيه، هبتدي اضيف اللون الجديد، يعني يا من الزاوية دي يا من الزاوية دي. بسحب الحلقة باللون الجديد وهبتدي ارتفع. 1 2 سلسلة، وزي ما كررنا السطرين اللي فاتوا ببتدي بردك ب3 عمود داخل الفراغ. 1 2 و3. طيب فوق الأعمدة اللي جاية بالعرض دي هاخد سلسلة كأني بشتغل بشكل طبيعي جدا. فوق الفراغ اللي هنا ده، اللي هي طبعا كانت عندي تحت هنا باللون الأصفر زاوية، بشتغل فيها بقى 3 عمود، وبتكون المرة التانية اللي بشتغل في الزاوية دي. 1 2 3. بصوا يا بنات، هتبصوا ان هي بقت زاوية، صح؟ لكن انا اشتغلت نصها بلون والنص التاني بلون. خلاص، يبقى عندي هنا كمان الفراغ اللي اتكون فوقيها اتكون من السلسلة دي. سلسلة فراغ عادي بشتغل فيه 3 عمود. 1 2 3، سلسلة. هنا بقى دي زاوية عادية فيها مرتين شغل، يعني بشتغل كمان مرتين شغل فوق السلسلتين. 1 2 3، سلسلتين. 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ ب3 عمود. 1 2 3، سلسلة فوق الفراغ العادي 3 عمود. 1 2 3، سلسلة فوق الفراغ 3 عمود. 1 2 3،
سلسلة فوق الفراغ اللي عندي الأخير 3 عمود بلفة، 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. لسه مستمرين للسطر اللي جاي، 1 2 3 4 سلسلة، وبلف شغل الناحية التانية، والأربعة سلسلة زي ما قلنا مع بعض بعتبرهم 3 سلسلة، بعتبرهم عمود، وسلسلة رابعة المسافة اللي هي بيكون فوق ال3 عمود، واروح للفراغ اشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3 سلسلة، 3 عمود فوق الفراغ اللي جاي، 1 2 3 سلسلة، فراغ عادي يعني 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، زاوية يعني فيها 3 عمود، سلسلتين، 3 عمود بلف. كمان 3 عمود. سلسلة، فراغ عادي فيه 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، هرجع لكم ونشغل عمود بلفة في نهاية السطر. كده وصلت معاكم لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. اخدت سلسلة، هروح لأول عمود اشتغلته وبشغل فوقيه غرزة عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب كده بعد ال4 سطور اللي اشتغلناهم، السطرين دول والسطرين دول، كده كمل معايا المربع كل الجوانب قد بعضها. لو حابة ان انا اوقف حجم المربع لكده وابتدي اشتغل عليه بشكل طبيعي بقى، بشكل مربع الجيراني بشكل طبيعي، ازاي يا رندا؟ يعني هشتغل في الفراغ ده مرتين، والفراغ ده مرتين، والفراغ ده مرتين، والفراغ ده مرتين، وكل الفراغات اللي في المنتصف بيكون مرة واحدة بس. يعني في الزاوية 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، اما في الفراغات العادية بيكون 3 عمود بلفة بس. لو انا حابة اوقف لغاية كده اوكي، لو حابة ازود هنزود ازاي زي ما احنا عملنا بالظبط ايه في السطور اللي فاتت. هبتدي اجيب اللون الجديد واقفل حلقة على الهواء، وكمان بقفلها عقدة بداية، وهسحبها من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. هبتدي في نفس المكان اللي انا واقفة عنده، برتفع السلسلتين وبشغل 3 عمود بلفة بس، 1 2 3 سلسلة، وهمشي زي ما احنا مشينا ايه في بداية السطر اللبني. يعني بشتغل سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، دي زاوية بشتغل فيها مرتين، يعني 3 عمود، سلسلتين، 3 عمود، وارجع اخد سلسلة فوق ال3 عمود اللي تحت واشتغل في الفراغ 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود. يعني نفس ال4 سطور اللي فاتوا هم اللي بكررهم لغاية ما اوصل لحجم المربع اللي انا حباه. زي ما قلت لكم ان شاء الله حتى تكوني البطانية كلها من نفس الطريقة، بس مع اختلاف الالوان، في كل 4 سطور بتغيري اللونين جداد. بنفس الطريقة هكمل لغاية ما اوصل لحجم او نغير الالوان اللي معانا كلها زي ما قلنا، وارجع لكم تاني نشوف شكل المربع ايه في النهاية. رجعت لكم تاني، وكده بيكون مربعنا وصل لشكله النهائي. اذا حابة تكملي بنفس الطريقة انك تشغلي كل سطرين وسطرين بلون، يعني كل 4 سطور بيكونوا بلونين مختلفين ويكونوا لك مرحلة، اوصلي لحجم المربع او المفرش اللي انت حباه، مفيش اي مشكلة من التكبير زي ما انت عاوزة. طيب يا رندا، لو انا عاوزة اختم بكده، اختمي بكده واشبكي بنفس الطريقة، طريقة التشبيك باستخدام طريقة الجراني، وموجودة ليها فيديو خاص على القناة للي يحب يراجعها. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم. طيب لو انا حابة اختم السطر او السطرين اللي في الاخر بنفس طريقة المربع الجراني العادي، تمام مفيش مشكلة، اشتغليهم زي السطر الاول والتاني. يعني اشتغلي على ال4 زوايا بطريقة الزوايا، انك بتشتغلي في الزاوية 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود، والفراغات اللي في المنتصف بيكون بس فيهم 3 عمود بلفة، وبتشتغل السطر كله بلون واحد، والسطر التاني كمان بيكون بلون واحد. يعني نقدر في المرحلة اللي جاية ان انا ارجعه تاني لمربع جيراني بشكله الطبيعي. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فيديو النهاردة او فكرة النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان ما تنسوش تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.